النهاردة هنتكلم في العدد 100,000. يعني لما يجي يقول لك يرسم ضفدعة ويقول لك إن الضفدعة دي تساوي العدد 100,000، فإحنا نكتب الضفدعة أو نكتب 100,000 تطلع الضفدعة. ما شوف الموضوع يعني الحمد لله موضوع الأبجدية النهاردة وإحنا شغالين بيها عاملة شغل كبير قوي. إحنا هنربط الحلقة دي بالحلقة بتاعت اللي هي اتكلمناها في حدوتة على موال، لأن اللفظة اللي إحنا هنتكلم فيها النهاردة هي خاصة شوية بالإله بتاعها. فأما نيجي نقول الإله بتاعها، رسم الراجل جاب الضفدعة وقال عليها إلهة التناسل، وقال لك إلهة التناسل ديت هي بتنطق العدد 100,000. الضفدعة التناسل بتاع الضفدعة دوت في بلادنا احنا في الأرياف كنا بنقول ولاد الضفدعة الصغيرين دولت اللي ماليين المية دي بنقول عليهم أبو دنيبة، أبو دنيبة. فالخلفة الكتير دي اسمها أبو دنيبة، وهم كانوا بيحطوا لها العدد 100,000. معرفش هم عدوها ولا عملوا ايه، انا ما عنديش فكرة بالعدد بالظبط، بس 100,000 واضح انه عدد كبير قوي. وهي فعلا تشوف ولاد الضفدعة دي في المية، البرك الصغيرة دي، حاجة كده بالآلاف المؤلفة. أرقام خيالية، فعلا فعلا بيبقى كتير كده. في يعني أنا شفت ده بنفسي يعني. فاحنا عايزين نشوف الموضوع ده النهارده عامل ازاي. يعني هل اللفظه بتاعت الاله بتاع اللي هي هنرسمها دلوقتي ديت، اللفظه ديت اللي هي المفروض ان هم بيقولوا عليها حرف الحاء يعني، لا مش كده خالص، دي لفظه كبيره وجميله وحلوه. هنكتبها وهنشوفها رايحه فين وجايه منين. بس الاول تعالى نكتب يعني العدد 100,000. نشوف موضوع الضفدعه ده ونكتب العدد 100,000. طب لو كتبنا 100,000 تنطق ايه؟ ومنها نكمل ونطلع على موضوع بتاح ونروح للحكايه دي. وما ننساش ان ابن الضفدعه او خلفه الضفدعه ديت اسمها ابو دنيبه. ابو دنيبه هنشوف كده مع بعض الموضوع ده جاي ازاي. لو احنا هنا كتبنا العدد 100,000، فرحنا كاتبين العدد، دي عين ودي دال ودي مد ودي دال، عدد، وده حرف المد البيني دايما. 100 حرف ده المفروض مربع، احنا بنعمله مستطيل شويه. ميم، ياء، ده اللي هو نطق عين وبينطق برضه ياء لانه حرف تبادلي. 100، ودي التاء. 1000، دي برضه نطقت الدايره دي نطق يعني همزه دلوقتي لانها منطقه تنطق، هي حرف تبادلي معاها زي الابجديه اللي احنا عارفينها. ودي كده ودي اللام سنان منشار، وده حرف المد، ودي الف. العدد 100,000، أنا كتبت كل اللي عملته إن أنا كتبت العدد 100,000، اللي هو 100,000. 100,000، العدد 100,000 دوت. ده بينطق إيه؟ الضفدعة إي، دال، الدي، وديت حرف الف، الدو في، ودي الدال، ضفدع. يبقى من هنا كده الضفدع، الضفدع، الضيف ضع. طب ايه حكاية ال100,000 وابو دنيبة والكلام ده؟ هنلاقي منها لو احنا جينا هنا هنشوف، هنلاقي اسم ابو دنيبة. ابو ابو الدنيبة، ابو الدنيبة. انا كتبتها تاني بس عشان تبان، اللي هي اللي انا بعمل عليها تحتها خط تاني ديت. دي كده اللي انا بتقالها نقلتها تحت هنا. ابو دنيبة، ابو دنيبة اللي هي الخلفة بتاعتها، الخلفة بتاعتها. الف، باء، ابو، دي اي، الدي، وده حرف النون سنان منشار، الدينيه، وده المربع ده باء. أبو الدنيبة، أبو أبو الدنيبة. أبو الدنيبة هو العدد 100,000، وهو خلفة الضفدعة. فلو كتبنا تاني الاسم هنكتبه تاني ونشوفه بشكل مختلف سنة صغيرة. ده الاسم قدامنا تاني. الاسم ده بيقول إيه؟ إن الضفدعة ربة الخلفة. يعني كلمة الخلفة هنا كده، ديت كده تنطق خلفة، وهي تنطق ربة.
في نفس الوقت يعني لو احنا مشينا مع الأبجدية، الحرف الدايرة ده ينطق خ، وبعدين سنان منشار ده كده ينطق خ، سنان منشار ينطق لام، ودي الف، وحرف الأخير اله، خلفة. بالشكل ده كده لو احنا بصينا على الضفدعة والخلفة والمئة ألف وبتاع، احنا هنجمع العبارة بشكل كامل. وأبو دنيبة اللي هي الخلفة بتاعتها أبو دنيبة. طيب احنا في الجزء ده اللي احنا عملناه لغاية هنا كده، الجزء ده تلتين اسم البتاح. طب اسم بتاح ظاهر فيه جدا جدا هنا، ده بتاح. طب اسم بتاح اسم حقيقي؟ اسم حقيقي، وهو ذكر عند الرومان باسم بتاح. بتاح يعني لو هو على اسمه الاله لوحده عامل كده. هنكتبه تاني. احنا واقفين في اسم بتاح، واقفين احنا عند الجزء ده كده بس، يعني احنا ما كملناش لسه بقيه الاسم، ليه تكمله صغيره كده. لان الاسم اللفظه ديت لفظه كبيره شويه. ايه اللفظه ديت اللي هي بتنطق منين؟ اللفظه ديت اللي هي الاساسي بتاعتها دي عباره عن 3 دوائر فوق بعض كده معمولين بالشكل ده. اللفظه ديت بتنطق بتاح. الاساس بتاعها اساس الاله ده اللي هو ايه؟ بتاح. اللي تحتها خط ديت اساسها بتاح. طب بتاح ده اللي احنا يعني اللي هو جه من عنده ربة التناسل والكلام ده كده، كان بيقول ان هو اساسا من مواصفات الاله بتاح ان هو كان حداد معادن. تخيل بقى انه كان حداد معادن. لما تيجي تشوف حداد معادن ديت تطلع دي كلمة ح، وديت الدال، وديت الالف، وديت الدال. حداد معادن، دي ميم، ودي عين، ودي دال، ودي ألف، ودي نون. كان حداد معادن. أول كلام، أول نقطة فيه إنه كان حداد معادن. طيب بقية الاسم بتاعه عشان نقفل موضوع الإله بتاع. بقية الاسم بتاعه هنكتبه كامل ونشوفه بيقول إيه، بس هنصغر الخط شوية. هو نفس الاسم دوت إحنا زدنا عليها الحبة دول من أول هنا كده. دي تكملة الاسم، الحبة دول تكملة الاسم بتاعه. لأن كان هو نجار. في الحتة الأخيرة خالص ديت النجار، ألف ونون والجيم والألف والراء. النجار، نجار. الأخيرة دهيت اللي تحتها الخط ديت نجار. يبقى هو كان حداد معادن وكان نجار وكان عامل وكان الكلام ده كلته اللي احنا برضو نوهنا عنه شوية في الحلقة بتاعت اللي هي بتاعت حدوتة على موال. طيب هنعمل في الرافزه ديت اللي هي دهيت نقله صغيره خالص كده، نطلع من موضوع الضفدعه وربط التناسل وبتاع، ونشوف حاجه تانية بسرعه كده جت معانا. يعني احنا طبعا في موضوع ربط التناسل ديت يعني نشوفها كده. هو هنا كده لما قال العدد 100,000 وربط التناسل والكلام ده كلها كانت واضحة بالشكل ده كده يعني. ربط التناسل والعدد 100,000، يعني هي جت بالشكل ده زي ما هي واضحة كده في الكتاب. العدد 100,000، ودي رسمة الضفدعة، ودي ربط التناسل، وده الكلام ده. طيب في من ضمن موضوع الإله بتاع ده، هنا احنا هنغطيه، هنرجع لكل الكلام ده، بس احنا عايزين نيجي عنده ان هو كان بيشكل ايه؟ إله النيل. كان بيشكل إله النيل. هو كده. فجاب اللفظة بتاعته الرسمة المعبرة ديت وقال إله النيل. وهنفهم النهاردة الموضوع بتاع اللفظة دهيت. العلامة ديت هتفوت علينا النهاردة وتبقى بشكل واضح قوي. العلامة اللي هي شكل إيه؟ خطين متوازيين ديت، أو شكل قناة مائية، أو شكل الكلام ده كده يعني. العلامة ديت عبارة عن إيه؟ نشوفها كده مع بعض. إله النيل نشوفه قال إزاي مع اللفظة اللي هي معبرة عن الإله بتاعه. هنكتبه مرة تانية. انا لما جيت كتبت المره ديت انا تجاوزت، زي ما انا حطيت السهم هنا كده، تجاوزت عن الجزء الاولاني اللي هو حرفين الدال اللي جنب بعض دولت. تجاوزت عنهم شويه على اساس بس يعني نعرف نشرح بقيه الاسم من هنا. لان هنا في اللي انا عامل عليها سهم ديت فيها اللي هو حداد، ده 2 دال مع بعض، حداد كده الحته الاولانيه دي.
بس انا عشان اشرح الرسمه بتاعه فيضان النيل ديت، يعني هي كلمه فيضان واضحه جدا من هنا. فيضان ادي الف، وده حرف الياء، وادي الدال، ده اللي هو نصف دايره ده يعني، وادي الالف، وادي النون. فيضان. طيب ايه دهيت؟ دهيت اللي هي العلامه دي، العلامه دي اللي هو دايما تشوفها في الجردن. العلامه دي اسمها ايه؟ ممر. ما مر. ممر دي حرف الراء اللي هو الاخير ده، ده كده بتاعها ممر، حرف الراء، ممر. فلما نشوف العلامه دهيت، اما نشوف العلامه دي نبقى عارفين ان احنا بنتكلم على موضوع ممر يعني. وهي بتستخدم في لفظة الأمون، لأن أنت لو شفتها هتلاقيها بتنطق أمون. ممر ديت برضو تنطق أمون. فغالبا ممكن تيجي في الفيضان، هي غالبا بتيجي على كلمة الفيضان بس، يعني استخدامها كده في الفيضان. فهو بيقول لك فيضان ممر النيل. ادي الاي، وادي النون، وادي الياء، وادي اللام. ولو سميتها النهر برضو تنطق النهر عادي، مفيش مشاكل. الف ونون وه وراء، مكان النيل تنطق النهر نفس الحروف. فبقول لك فيضان ممر النيل. فلما يجي هنا كده ويقول لك إله النيل والفيضان وإله النيل العظيم، إله النيل العظيم مع هذا الطائر الجميل اللي هو طائر السنون اللي احنا ظالمينه دايما بنقول عليه حقارة وذلة ووضاعة لا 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 لا، الجردنر مبهدل الطائر ده خالص. الطائر ده رائع رائع، عامل شغل كبير. ان شاء الله هنفرد له حلقة اتنين تلاتة لانه عامل شغل عالي جدا، بس هو مظلوم ظلم كبير جدا. المهم الطائر ده هنخليه دلوقتي. فهو بيقول لك إله النيل العظيم وممر، يعني هو كده بيتكلم على فيضان النيل وإله النيل وكلام زي كده، زي ما احنا شفناها إله النيل العظيم والممر وبتاع. المهم النهارده احنا عايزين نربط اللفظه اللي هي ثلاث دوائر فوق بعض ديت، اللي هي تقريبا رايحه عند الاله بتاع. اللفظه ديت جابها لنا في هيئه الضفدعه وربة التناسل وابو دنيبه بالشكل دوت. وجابها لنا في شكل النيل وفيضان وممر اله النيل. طبعا احنا شفنا النهارده الممر ده. الممر ده له تكمله برضو، يعني هو مش كلمه ممر النيل بس، لا هو برضو له الحبه اللي قبله دولت. يعني هي من ضمن اسمه اللي هو فيضان ممر النيل، هو ليه اسم كامل اللي هو الشكل بتاع العلامة اللي هي الممر دي. لكن هو الإله بتاعه كان حداد، حداد معادن، وكان نجار، وكان مسال، وكان عامل، وكان بياخد الأشكال دي كلها. وده أول شكل من اندماج الأزير مع بتاح، بس الاتنين بيندمجوا مع بعض تحت سيطرة الأمون. فالأزير والبتاح مندمجين تحت سيطرة الأمون. ده ملخص الاسم. وإحنا هنرجع نفرد له كلام كتير لأنه هو مليان مليان كلام ومليان معاني جميلة جدا هنطلعها كلها وهنستفيد منها بشكل كويس النهاردة. بس يعني ملخص لموضوع ربة التناسل والممر والفيضان بتاع النيل مع الإله بتاعه. شكرا لكم.